واش هادشي قلناه ولا ما قلناش؟ ها ايوا ها هي خرجت شوشو وقالتو بفمها، شوشو قالتو بفمها، وداكشي اللي باغا هي والمخططات اللي باغية دير. واخا الاب كاين فيه كيدخل ويخرج في الهضرة ومزاجيش ودايخ كما كنقولوا، دايخه به الحلوفه. السيد على ما بان ليا انا في هذا الفيديو ديال البارح اللي دار، الفيديو خوتي ديال البارح فيه التناقض، فيه بزاف الحوايج، فيه السيد باغي يكسب غير التعاطف ديال المتابع. هادشي هذا اللي بان ليا، هادشي اللي بان ليا في هذا الفيديو. وامي كبوره خوتي كتعاني، والله الا كتعاني. وهادشي راه ما كنجبدوش من جنابنا، وهادشي راه ماشي تنقولوه غير هكاك، لا كنجيبوه من الفيديوهات ديالهم. كاين اللي كيشوف هكا وكاين اللي ما كيشوفش، وكاين اللي واضحة ليه الحقيقة وكاين اللي ما، وراه كاينين شي متابعين اللي واضحة لهم الحقيقة. عاقوا بالخطة ديال شوشو، ونايضين ليه في التعاليق، وياك تسمح في والديك راه هما البركة، هما اللي مطلعين لك القناة. ايوا راه الصراحة هما اللي مطلعين دابا حاليا المشاهدة. ايوا الا مشات شوشو غير بوحدها شكون اللي غيطيب؟ باش تجيبها وتقدمها وتقول لها زيدي قولي شنو درتو للفطور، شنو درتو ديك الساعات. ما تبقاش امي كبوره اللي طيب. ايوا شوفوا امي كبوره البارح ضربت طابليه وهي جاية، درنا البصاره، درنا هادي، درنا هادي، درنا هادي، هي راه ما دارت والو. هي كو دارت شي حاجة وراكم شفتوا هذيك البيجامه اللي لابسه في داك اللون كلها مبرقعه، كره كلها حالتها حاله. المهم واخا كاين بعض المتابعين اللي مازال كيقولوا ليها نقي راسك، تهلاي في راسك، لبسي القفيطنات، لبسي هادي، ديري بحال سميرة. خاصهم راه ما تيقدروش يقولوا يكتبوها بتاع مرة تيقولوا لا ديري بحال سميرة، تاويل والنقا. خوتي الشقا والنقا تبارك الله عليها. والفيديو ديال سميرة مع البنيات والحنه وداك الشيء بالتقاليد، يا سلام. زعما واحد الفيديو اللي كان البارح واعر مع البنيات، تبارك الله عليهم، والله ينجحهم ويوفقهم ويوصلهم للمراتب العليا ان شاء الله. داكشي اللي كتمنى الام ديالهم الله يديرهم. وكنتمنى حتى من هذا الاب ملي كيخرج ويبدا يهضر، ولادي ولو البارح ما جبدهمش، ندير بارتما قال لك ندير شقق. المهم انا جاية من الهضرة السيد علاش قلت لكم بان ليا كيبغي يكسب التعاطف وكيبغي يوصل ميساجات المسيئه اللي صيفطات الملايين باش تصلحات ديك الدار ديال دوار طافية. حتى دابا باغي الملايين باش يبدا البني، باش يبدا البني وباش يدير المشروع باش يتحقق الحلم ديال شوشو، الحلم ديال شوشو. يا خوتي وخواتاتي خليكم معايا في هذا الفيديو، ما تمشيو فين، عطيونا اللايكات والتعاليق ديالكم، الله يجعلها لكم في ميزان حسناتكم. السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحة؟ اموركم مزيان؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا كاملين على خير وبخير وانتم معنا في هذا الفيديو هذا. دوبلوا التعاليق وعطيونا اللايكات، الله يجعلها لكم في ميزان حسناتكم. كنقولها لكم جوج المرات كنذكركم غير باش ما تبخلوش علينا بداك اللايك وما تنساوش لينا. المهم اخوتي شفنا فيديو سميرة مع البنيات الحنة والقفيطنات وداك الشيء تقليدي، يا سلام. هذاك الشيء هو اللي كاين اخوتي، ما زادت عليه ما نقصت عليه، تقاليد مغربية 100%. والبنيات فرحانين وعاجبهم الحال وناشطين ودائما خالقه الاجواء مع وليداتها، ودائما كتبغي تشوف وليداتها فرحانين، ودائما دايرة ليهم داكشي كما خلات هي. صراحة بحال هذيك الاجواء راه غدا ولا بعد غدا غيكبروا الوليدات وغادي تفتقد هي هاد اللحظات وما غتبقاش تعيشهم. راه دابا بالنسبة للناس اللي كبروا لهم وليداتهم، ملي كنخرجوا كيبانوا لينا الناس كيصوروا وليداتهم صغار، فرحانين، هادي الصراحة كترجعي تنتي الذكريات كيفاش كنتي مع وليداتك، كنتي في هاد النهار كنتي كتخرجيهم، كنتي كتلبسيهم التقليدي، كنت يعني كيعيشوا صراحة هاد الشيء كيبقى زوين والله، كيبقى الانسان كيدير يعني كما خلاتها سميرة، حنا اللي كنعيشوها ماشي وليداتنا، حنا كنعيشوا مع ولادنا هاد اللحظة هادي. المهم تبارك الله عليك سميرة، والمحتوى الرائع والمحتوى اللي كيشرف والمحتوى اللي مغيز كما كنقولوا مغيز. خلات اخوتي المهبلات داخلين يكتبوا لشوشو، شوشو المرعوده، شوشو اللي الجلابه ما عطاتها حقها باش توريها كيفاش في الخياطه، جالسة مسرحاها وتقفقف وتشالي بها. شوفوا راه اللي متول متول، شتي اللي متول متول، شوشو ما متوله، ما هي من العيالات الحادقات، ما هي من العيالات اللي بردوا القلب، ما هي من العيالات القوطات، ما هي من العيالات والو يا خوتي، والو والو والو، غير الهضرة زعما راني زعما والو والو والو. البارح على الاقل بحال ملي كانت كتهضر امي كبوره وكتهضر على التقاليد، علاش ما بحال هذوك الفيديوهات ما تبارطاجاش بحال البارح؟ بالتقاليد وداك الشيء زوين والانسان يرجع ديال داك الشيء ديال زمان. قالت لي، قال لها نسيت ما جبتش البخور، قالت لي ما كنحملوش حنا. خالتي دائما كنحلوا الدار وكنطلقوا سورة البقرة، كنطلقوا سورة البقرة. لا حول ولا قوة. المهم اخوتي اخواتاتي، ماشي هذا هو الموضوع ديالنا، ولكن الموضوع ديالنا ديال داك الاب اللي باغي يكسب التعاطف. خلال الفيديو اخوتي اللي دار وهضر على الوليدات، اما البارح راه ما هضرش على الوليدات، ما هضرش، قال لك باغي يسكن هو وشوشو، باغي نسكن غير انا وشوشو، حتى والديه ما تجبدوش، حتى والديه ما تجبدوش. قال لهم، المتابعين عندي واحد البقعة اللي ما كان، من خلال الهضرة والهضره اللي كيقول حنا عارفين شنو عنده. راه هذيك القهوة اللي تيهضر عليها يا ما ناس خرجوا هضروا قال لك راه عنده قهوة، يا ما ناس خرجوا قال لك راه عنده ديور، عنده بارتمات، عنده شقق، عنده. السيد باغي يكسب التعاطف، باغي، من خلال الناس اللي ما عارفين شو كيتفرجوا فيه الناس. المهم كاينين الناس اللي جداد، كاين كيقولوا هذا السيد ما يكسب ما يعلم، حيت من طريقه الهضرة والاسلوب اللي كيهضر الا تبعت الوالد غيخليني جالس على الدص، وهو بخير وخميره وتيهضر بهذا الاسلوب. والبارح كاين تناقض في الكلام، البارح كاين واحد التناقض في الكلام، لا باغي نبني حتى تقولوا لي المتابعين شنو غندير، ما عرفتوش، لا غنبني في المدينة، لا راه عندي دار في بقعة هنا. يعني السيد ما زاكيش، ما عارفش شنو غيدير، السيد تالف، السيد دايخ، شد غير كلمة وحده غزقه، راه الانسان تيكثر عليه راه عارف شنو كدير. انت دابا هنا بغيتي ترجع ديك القناة التفاعل ديالها، ترجع المشاهدة ديالها. لو واخا كنشوفوا واحد الجدة اللي ما عاجبهاش هاد العلاقة وهاد اللقاء اللي ولا الاب كيتلاقى مع ولادو ولا كيتواصل معاهم، ما عاجبهاش، ما فرحاناش صراحة، ما فرحاناش، مازال بكبور شوية. ولكن هاد الجدة كملت لها الباقي، شوشو كملات ليها اللي باقي، وما تقدرش تهضر وما تقدرش تتكلم، فهمتوا؟ حيت علاش؟ هي اللي جابتها وهي اللي لصقتها فيه بزز، وهي اللي بغاتها وهي اللي بكات عليها، واللي دارتو فيها ما تقدرش تقول راه دارت ليا حاجة، شي حاجة خايبة، ولا علاش درتي هادي ولا ديري هادي ومالك انتي هكا ومالك انتي ما عندكش الدراع، ما تقدرش، حيت عارفه غينوض غيقول لها نتوما اللي جبتوها لي. ودابا راه تلقاو كيقولها ليهم، شتي دابا تلقاه تيقولها ليهم. علاش؟ حيت ندم وتبعهم في الراي ديالهم. صراحة عنده المراة مفضيه اخوتي مساليه. قالت ليه بغي الدار ما الدار، قال لها نقدروا ندخلوا معنا الكراي، نقدروا قالت ليه هي لا شوف، نبنيو وضروري فيها الكراجات، ياك ضروري غيكونوا الكراجات. قال لها هو ايه؟ علاش هي عندها الهدف في الكراجات؟ وشوفوا لي المشاريع والاقتراحات اللي كتعطيه، ها داكشي اللي كيديروا الناس ديال الجنوب. وتحياتي للناس الجنوب، اغلبية كيديروا الناس الجنوب هذيك هي الخدمة ديالهم صراحة. الاغلبية كتلقاه داير هري، الاغلبية كتلقاه داير droguerie، الاغلبية كتلقاهم دايرين سناك، سناكات هكا قهوة، اغلبية ديالهم كتلقى دايرين قهاوي. ماشي كنقول زعما، ولكن هما سبحان الله كتلقى الناس ديال الجنوب تاعي هكا عندهم بحال هاد المشاريع، تيديروا الدروغريات، طبقات، المهم كل وحنا يعني هاد الاقتراحات هي اللي اقترحت عليه. قالت لي لا droguerie لا تبقالت لا هادي. علاش؟ حيت باغا تنقود الاب ديالها وخوها، باغا هاد السيدة دير لهم السكن ديالهم، باغا تقلب ليهم حتى هما، باغا تنقذهم، حيت هذا هو الهدف ديالها اللي كانت من الاول، وكانت هازه الباليزه ديالها وكدور باش تطلع القناة. ويا ما خرجنا وقلنا لكم راه السيدة باغا مشروع عليها. اما هاد الاب اللي تالفه به الحلوفه وما عارفه شنو غيدير، هو راه بخيرو بخميرو، هو برزقه، هو برزقه. هذيك الدار كتبقى ديال ورثه، ولو قالت لي امي كبوره هاد الدار كبيرة وليدي وشكون غادي يجلس معنا انا وباك. شوف قالت لي شكون غيجلس معنا انا وباك. وهذا الشيء اللي حاطينه في التعاليق، هادشي يقولوا لي وياك تخلي الوالدين ديالك عندك هما البركة. وفعلا الوالدين هما البركة، الوالدين كما بغى يكون النوع ديالهم الوالدين هما البركة. ولكن راه قالوا لي عندك، ما قالوش ليه شوشو ولا وراه هي اللي مطلعه لك القناة، لا قالوا لي والديك، والديك اللي مطلع لك القناة. وكونوا اكيدين الا دار هذه الخطوة وانسحب وخرج وخلى والديه، القناة غتزيد تنزل اكثر ما نازله دابا، غتزيد تنزل، غتزيد طيح، غطيح ديال بصح. شنو هو غطيح ديال بصح؟ غطيح ديال بصح. وهو هادشي راه عمره ما غيديرو، راه غير داوي خاوي، هو راه ما غاديش يخرج من تما، هو راه بديورو بخميرو، هو راه برزقو بمشاريع ديالو. ولكن كيبغي يوصل للمتابع انا ما نكسب ما نعلم، انا ما عنديش، انا البارح ما جبتش ولادو، ما قالش انا راه هاد الدار اللي غنبني المتابعين، غنجيب زعما ديالي وديال ولادي، ولا قال لي غنسكن انا وشوشو، انا وشوشو اللي غنسكنو، انا وشوشو اللي غنسكنو. حتى والدي ما ذكرهمش، حتى والدي ما ذكرهمش، وقال لكم عندي بقعة. وعلاش ما قلتيهاش في الفيديو الاول؟ لا خصني نقلب على شي قطار ولا قطار ونص، ووصيت كاع السماسريه، وانت عندك الاراضي، وانت عندك، وانت باغي عي باش تصيفط ميساجات للمسيئه كما صيفطت لك الملايين باش صلحتي الدار ديال طوار طافية، باغي عاوتاني الملايين باش تبني. انت هذه طريقتك خاصة، ملي كتحتاج تبغي دير شي حاجة هكا باش كتصيفطوا ليها الميساجات باش حتى هي تعيق وتفيق وتقول خصو يدير، خصو، فهمتوا؟ هذه طريقته خاصة. بغى يكسب التعاطف المتابع اللي تيكتب ليه على ولادك عندك، حيت راه تيمسحوا التعاليق، حيت راه تيمسحوا التعاليق اللي تيجيو على الوليدات. راه اللي تيكتبوا ليه ما تسمحش في ولادك، ما ديرش على ولادك، تيتمسحوا التعاليق، فهمتوا؟ المهم قلت لكم اخوتي شوشو حتى هي باغا المشروع ديالها، كتعطي المخطط ديالها، هذا هو الهدف ديالها. ولكن من هذا الشيء كامل شكون اللي تيعاني؟ امي كبوره، امي كبوره اللي ما قادراش تهضر، قلت لكم ما قادراش تتكلم، ضربه الطابليه البارحة، ضربه الطابليه يا خوتي خواتاتي، باش يبارطاجيو معنا فيديو بالتقاليد، شنو فيه، نفس العادة، نفس الروتين، نفس المحتوى، ما كاين حتى شي اضافه في المحتوى ديالهم والو. شو قالت لك الحلوة ملي كانت امي كبوره مريضه ودايرينها في الثلاجة، بعدا الفقاس راه ما كيداش في الثلاجة، الفقاس كيرطاب ما كتبقاش في ديك التقرميشه ديالو، خاشيه حتى هو في الثلاجة كلشي. علاش درتي؟ مسحت الثلاجة ودرت هنا وجمعت هنا وستفت هنا ودرت هنا، والسيدة ما دارت حتى حاجة، حط هو بينو للمتابع، بيني للمتابع، عطي واحد الفيديو يكون مغير على الفيديوهات اللي دائما كتبارطاجيوهم، راه نفس المحتوى كيتكرر، راه هذاك محتوى مكرر، محتوى كتكرروه، نفس التكرير اخوتي، كيتكرر داك المحتوى. هانتوما دابا دائما فاش كتبغي تمسح الثلاجة كدير لينا نفس التقديم، حاطه دوك المنظمات ديال الثلاجة عامرين بالخضره، دايرة صافي، هذاك هو المحتوى. ماشي زعما تعطي واحد الفيديو تحفيزي، السيدة راه بخير ما بقى فيها والو، كتبان ليا السيدة مقضه ما بقاتش اخوتي، راه بدات كترجع الطاقة ديالها. يعني واش الثلاجة صعيب عليها تصور راني كنمسح الثلاجة، حيت ماشي هي اللي دايرة داك الشيء، حيت هي نفسها وتبقى الثلاجة تما وتعطي الريحة وتخناز وتخمج الخضرة. ما عندهاش. وشوفوا امي كبوره اللي بنفسها، امي كبوره نفسها حارة، وهذه حقيقة خوتي. امي كبوره نقية وعزيز عليها الشقة، ولكن للاسف ضيعتي امي كبوره وضيعتو واحد الجوهرة اللي كيبان ليا. الاب واخا شوفوا شتي الاب ديال 4 الوليدات، والله الا لا ندم على الطليقه ديالو، حيت لقى راسو داكشي اللي طلبت منه الطليقه ها هو كينفذو لشوشو، ما طلباتش منهم شي حاجة اللي هي صعيبة. ولكن شكون اللي عارض وشكون اللي وقف؟ هما هاد الوالدين اللي دابا تيمشيو في الخطة ديال شوشو وما يقدروش يقولوا لا، وما يقدروش يقولوا لا ما ديرش، غير كيوجهوا ليه بحال هكا، انت وليدي والدار كبيرة وشكون غيجلس معانا انا وباك، وشكون غيدير، شكون غيفعل، وشكون غيترك، فهمتوا؟ ما يقدروش يقولوا ليه لا ما ديرش ولا ما تفعلش ولا يواجهوها، هي يمشيو يواجهوها كما كانوا كيواجهوا سميرة، لا بزاف عليه وهادشي بزاف عليه وهادشي كثير عليه، ما يقدروش. سميرة غير على ولادها وكانت باغا تقريهم وتيقولوا ليها بزاف عليه، بزاف عليه المصاريف. ايوا دابا كنتمنى من هاد الاب يدير واحد المجهود مع الوليدات في القراية ديالهم، يزيد لهم اللغات او يدخل هذوك البنيات، جويدينا وعمران ال privé، ويخلي هذوك البنات غير في العمومي ويخسر عليهم الفلوس ويدير لهم اللغات اي حاجة هكا. راكم شفتوا سميرة قالت لكم عمران كان عاني معاه شوية والبنيات راه الحمد لله وهكاك دايرة الاستاذة كتجي حتى للدار. حتى هاد الاب نتمناو يدير شي حاجة، ماشي يخرج عندنا في الفيديوهات ولادي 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 مشيت عند ولادي درت لولادي، لا دير شي حاجة لولادك، راه واجب عليك، ما تسناناش حنا نقولوا لك، هذوك راه كيبقاو ولادك، شتي هذوك راه كيبقاو ولادك وانت اللي خصك تفكر في المستقبل ديالهم. كما كتخرج كتفكر في المشاريع وكتفكر في هذا، خاصك تفكر في وليداتك باش نعرفوك فعلا اب اللي كيبغي ولادو، اب اللي كيبغي يدير مع ولادو، كيبغي كيفكر لهم في المستقبل، كيفكر لهم في المستقبل ديالهم، فهمتي؟ اما باش تبقى تخرج تدوي لينا في الفيديوهات وانت غير باش تكسب، انا هادشي اللي بان ليا، انا عجبني الحال وفرحت، ولكن بان ليا هاد الاب كيبغي غير يكسب التعاطف ديال المتابع. هذه حقيقة خوتي خواتاتي، كنتمنى من هاد الاب يدير شي حاجة مع وليداتو، ونتمنى من القدام يكون خير.